يقول يلي مع المفرقة الغربية تمرونه يا حظكم فيه يومكم تشوفونه. قولوا له العمر يركض والزمن يجري لا يحسب الناس والدنيا على هونه. علمي بهالعام يوم جونا صافي قبل يجي جونا ناسنا يحوسونه سروبه بموتر شكمانه يهيض لواح لله يا قضبته تركسونه يزين مسرى معه في ليلة قمرة على ظهر الاكسزن يعجبك طبلونه. عن السواليف مدري عن سوالفكم فيني من الضيق شينا ما تحسونه اللي تعلق بواحد ما درى عنه يا عزتي له كان الله في عونه يجيب طاريه متقصد ومتعمد لعله يضيح في ناس يعرفونه واللي يحبونه أهملهم وخلاهم حتى خسرك وخسر ناس يحبونه وحيد والوحدة أصعب شيء في الدنيا تكره الشخص في نفسه وفي كونه لا صار مديون هم وفاقد غالي بالله يا ناس كيف يسدده ديونه دايم يقولون عقب الشينة الزينة وانا تعب تنتظر شيء يقولونه والله ما بي منه شيء ان كانه مقفي ما غير بدري عقب فرقاي وشلونه ان كانه بخير قلت الله يسهل له ماني بقايل عساها تدمع عيونه ونعاش من دوني الله يحفظه لكن المشكلة الصدق كيف اعيشه من دونه تكفون يلي تجونه من يبشرني عساه ما زال رقمي في تلافونه بيه يذكرني اللي اجيت في باله اني تحديت كل الناس لعيونه ذلت مشاعرك ما فاحت ولا صبت عط الملاهيف فنجان يذوقونه الحب ما حرمه ربي ولا ذنه مدري ورا الناس والعالم يذمونه سويت لك شيء لو تزهم به اخوانك يبطون يبطون والله ما يسوونه سلامتك.